وثاني تحايانا أيضا لقواتنا السودانية الباسلة والمسلحة، الجيش السوداني الذي كان وما زال ويظل دائما حاضرا عبر التاريخ وفي كل مكان في هذا الوطن الحبيب السودان. أدوار مهمة جدا وبارزة جدا للجيش السوداني، ومساحات دائما ما يملأ الجيش بالعطاء في مختلف المجالات. صحيح، وهو الذي يكسبنا الرهان كل ما راهنا عليه جيشنا السوداني. خلونا نسمع هذه الكلمات ونعود لنواصل هذا الحديث. بقول إن درتوا الحديث المو خمج ومحكر، أسمعوا باستناط قبل المزاج يتعكر. النظم المجيه في الرجال موكرة بحقوه ناس انضم غير العسكر. أسياد المعارك والثبات العاتي فرسان قجة اليوم الخيول وتهاتي. الدهم اللي غاهم مر خصيم خاتي فوق مسوي غناك اللغبش الهمباتي. صناديد المحاص الما بيعرفوا الفزة، مخلوقين براهم كم ضكارة وعزة. انضرب الكلاش فوق الخلايق ورزة تلقى نياب نضر جوا اللحم تنغزى. ما فينا الجفل وقت الدفاس تعالى، فرسان عركة اليوم أبدموم وعلالة. ساحة القبسة والنطح البوج ملالة تلقى نفوسنا صابرة الموت جزم بحلالة. ما فينا الدفن دقن مجوغ بارك، بإيدينا بنكاوش خصيمنا نعارك. يوم ضرب المدافع والغبار الدارك، البارود نكرف الفجس ومتفارق. والبتغش روحه يقول علينا يفوت، يا داب ما عرف تالانا شغل البوت. بلقى وراقه جاهزة والختم مخطوط جوازه ماشر شايله ملك الموت. ما بتعرفنا كان دفق الرباية حشاه، والكاتيوش صفق والدبيكري غشاه. اندشر المعفن في الخلوق ممشاه، ضامنين للحدي الليلة مندي عشاه. إن الدوش غنى ولينا نافذ ظرفه، والبارود عكل وعطران سابق كرفه. بنقطع اللسان بيبقى حديثه وحرفه، بيبقى في عنا باين قبسه ليل ما بعرفه. اللي بالكماج فجراوي قبل الشوف، مخبور لينا متروك ما بحبس الطوف. اللاقانا باتع في الدفاس معروف، إما الموت رفيق وإما راق الصوف. أكد يا الغشيم لو يوم رفعنا تمامنا، بنشيل في الدبر دايما معلى سنامنا. انعكرت وجوهنا ورفرفت أعلامنا، نخمش من طرف ما بنفرز قدامنا. ما حصل الكماج يوم بالغلط فجانا، ولانقطع الصبر عند الهلع رجانا. إن درت الفوارس طبلتها وسجانا، في الغربية ناس سموهم الهجانة. وما فرتكنا يوم خمسة الصفير وبدوي، بنخوض لجة الطامة الحديدة بسوي. من درت البسالة مع الهدير بخوي، وما ياخدك شكك ديك السلاح الجوي. ولع يا مشرارة فينا زيد وهبي، وجيب الفي قفاك بسرعة ما تدبي. الجرح المبقبق وسيده ماشي مغبي، بيلقى علاج وقت مع المغاتل الطبي. والداير يجرب ومرة يتحدانا، ما يجاسف يقول بالهينة بتعدانا. الراكزين ظهرنا وعزنا ومبدانا، فرسان عطبر المعروف بخور دانا. واللابد موكر بحديث بناظر، القايل خلاص له الجبال بس حاضر. قسم لي الغشيم إن قمنا نحن نهاظر، ركد بالقمر بنفكوا ليك الشاظر، ركد بالقمر بنفكوا ليك الشاظر. تحية للهمبات الأغبش والتحية لكل أفراد الجيش السوداني. نحن بنزعد بأنه ننتمي لهم وبنزعد بأنهم هم أصحاب الانتماء لهذه الأرض. التحية لهم جميعا صباحا، والتحية لهذا الوطن الذي أنجب الكثير من أبنائه أصحاب الوطنية العالية وأصحاب الهمم العالية، ودائما أصحاب الحرف وأصحاب الثقافة. أيضا نتحدث عن دورهم ونحن على أعتاب الاستقلال، وفي حديثنا عن الاستقلال من داخل البرلمان وغيرها مجموعة من الجمعيات الثقافية ومجموعة من أصحاب القلم وأصحاب الثقافة كان لهم دور كبير في الاستقلال. نعم، لهم دور كبير، ويمكن ذات الناس اللي احنا بنتكلم عنهم وذات الناس المميزين والمبدعين خرجوا من الجيش او خرجوا من رحم الجيش ايضا كثير جدا من الشخصيات المبدعه في الروايه، في الشعر، في الغناء. يعني حوال الجيش ايضا وارده لكثير جدا من المبدعين، وكانت الاستضافات لكثير جدا، وهذا نموذج الان يعني همبات الأغبش. حواء السودان دائما تنجب الافزاد وتنجب المنتمين لهذه الارض. التحيه لكم جميعا ولهذا الوطن.